يا الله يا الله يا إله القوى، أنت رب كريم مجيب الدعاء. نحن كلنا ندعوك يا ربنا، أدخلنا في جناتك يوم اللقاء. يا الله يا الله يا إله القرى، أنت رب كريم مجيب الدعاء. نحن كلنا ندعوك يا ربنا، أدخلنا في جناتك يوم اللقاء. نحن كلنا ندعوك يا ربنا، أدخلنا في جناتك يوم اللقاء. وبارك في مسابقة